الروحي. لقد جعل الله تعالى في الآية الكريمة التي نحن بصددها ميزانا لنيل مرضاته وميدانا لسباق أصفيائه، فقال عز من قائل: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. بل لقد كادت التقوى أن تكون مرادفة للتوحيد في التنزيل. قال تعالى: وألزمهم كلمة التقوى. يقول ابن رجب: التقوى هي وصية الله لجميع خلقه ووصية رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمته. وكان صلى الله عليه وسلم إذا بعث أميرا على سرية أوصاه في خاصة نفسه بتقوى الله وبمن معه من المسلمين خيرا. ولما خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع يوم النهر وصى الناس بتقوى الله وبالسمع والطاعة لأئمتهم. ولما وعظ الناس قالوا: كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. والتقوى هي الولاية، والمتقون هم الأولياء، فهما متلازمان بشهادة القرآن. قال تعالى: إن أولياؤه إلا المتقون. وقال عز من قائل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وإذا كان بعض الصالحين قد عرف التقوى بأنها مطلق الامتثال للمعمورات ومطلق الاجتناب للمنهيات من حيث يرضى الحق تعالى لا من حيث يرضى العبد، فهذا التعريف من أشهر ما عرف به التصوف أيضا، وهو التعريف الذي اختاره مولانا أبو العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه. فمن هذه الحيثية يكون الحديث عن التقوى هو نفسه الحديث عن التصوف، الذي أجمع علماء الأمة على أنه المنهج السني للتزكية، كما أنه من الثورات الروحية في الإسلام. وقد دخل الإسلام في نيجيريا صوفيا بفضل الحركة المرابطية، ونستدرك القول بأنه قد يكون سبق الإسلام إلى هذه الأنحاء قبل قيام الدولة المرابطية، وذلك بفضل التجار كما هو معلوم ومذكور، غير أن المرابطين هم الذين عملوا على الإسراء بمهمة تهويل السودان الغربي إلى الإسلام بدلا من سيرها ببطء تدريجي. ومنذ ذلك الوقت قامت زوايا الطرق الصوفية، بعضها مشرقية المنشأ مثل القادرية والرفاعية، لكنها انحدرت جميعا إلى غرب إفريقيا وإلى نيجيريا على وجه الخصوص عبر المداخل المغربية، بعد أن اصطبغت بالصبغة المغربية ثم انتشرت في غرب إفريقيا. فالطريقة القادرية مثلا انتشرت بفضل الشيوخ الكنتيين الذين أقامت أسرتهم فترة بمنطقة توات، ثم تعمقوا في قلب الصحراء ومناطق من السودان الغربي. ويرى البعض بأن الإمام محمد بن عبد الكريم المغيلي هو أول من أدخل الطريقة القادرية في نيجيريا. فشيخ أموم الطريقة في نيجيريا في عصره المجاهد الكبير عثمان بن فودي مؤسس الدولة الإسلامية الفودية، تتصل سلسلة إسناده في الطريقة بالشيخ محمد بن عبد الكريم المغيلي. لكن التثوير الحقيقي لهذه العلاقات الروحية إنما بدأ مع قيام الزاوية التجانية في فاس على يد مؤسس الطريقة مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، ففتح ذلك صفحة جديدة من العلاقات المغربية النيجيرية تعلقت من أجلها قلوب المسلمين النيجيريين بالمغرب تعلقا لا يعلم مداه إلا الله. ففي نيجيريا اليوم عشرات الآلاف من الزوايا التجانية، وكل زاوية في الحقيقة ملحقة ثقافية للمملكة المغربية في نيجيريا. فلا تسأل عن الولاء والحب والائتساء وخالص الدعوات في الخلوات والجلوات، وتعلق القلوب بالمغرب تعلقا منقطع النظير. فقد انطلقت الطريقة التجانية من فاس عاصمة ملك العلويين وقت ذاك تحت حماية السلطان مولى سليمان، ومؤسس الطريقة التجانية مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني. انطلقت حركة عامرة غامرة لنشر الإسلام والطريقة في إفريقيا أثمرت أطيب النتائج. وقد دخلت الطريقة إلى غرب إفريقيا بفضل العارف بالله الشيخ محمد الحافظ العلوي التجاني، أحد أبرز تلاميذ مؤسس الطريقة، وعنه أخذ الشيخ المجاهد عمر الفوتي بواسطة.
وقام هذا الأخير بالجهود المعروفة في نشر الطريقة التجانية في ربوع إفريقيا، وهو الذي أدخل الطريقة في نيجيريا، حيث تجمعه بالأسرة الفودية وملوك مملكة كان بورنو علاقات وطيدة، حتى لا يقال بأن السلطان محمد بيلو بن الشيخ عثمان بن فودي أخذ الطريقة التجانية عن الشيخ عمر الفوتي. ثم جاء بعد ذلك في القرن العشرين من قام بأكبر الأدوار في نشر الطريقة التجانية، وهو الشيخ إبراهيم نياس الكولخي، الذي يمثل أتباعه أكبر شريحة اجتماعية في غرب إفريقيا عامة وفي نيجيريا على وجه الخصوص. فقد قدرت جريدة مغربية عدد أتباعه في حياته بما لا يقل عن 40 مليونا. وعلى كل، فإن إفريقيا وصهراءها قد وجدتا في الثنائية السنية، أي الدولة العلوية والطريقة التجانية، خير مزيج لنشر الفكر الإسلامي ومعالم السنة المحمدية، فاكتسب المغرب بذلك عن حق صيتا جعل من الملوك العلويين رواد الوحدة من المتوسط إلى النيجر. ولا يمكن طي هذا المحور دون الإشارة إلى أن من أولياء الله الذين التقى بهم أحمد اليمني القادم من فاس في رحلاته سيدي عبد الله بن عبد الجليل البرنوي، الذي ضاعت كراماته واشتهرت في المغرب بفضل رواية أحمد اليمني، وبفضل ما ألف بعد ذلك أحمد بن عبد الحي الحلبي بعنوان ريحان القلوب فيما للشيخ عبد الله البرنوي من أسرار الغيوب. مولاي صاحب الجلالة، إن من عجائب تقدير العزيز العليم أن لقاء الشيخ النيجيري مع تلميذه أحمد اليمني الذي قدم من فاس إلى شمال نيجيريا كان في العام نفسه الذي ابتدأ فيه تاريخ دولتكم العلوية الشريفة.